السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا ويوفقكم دائما وابدا، قولوا امين. رجعنا لكم هلا بحلقة جديدة انه شلون نساوي الكستنة. الكستنة مثل معروفة مشهورة عندنا بالبلاد، كثير طيبة، اسمها بالانجليزي تشيستنت. فهي مغذية وصحية. كان عندنا نحن وقت كنا صغار كنا نقعد حوالين الصوبيا او بيسموها المدفأة، نحطها على الصوبيا بعد ما نقسمها بالنص، بعدين ناكلها وكثير طيبة كثير بالشتاء. فهلا ما عندنا لا صوبيا ولا عندنا شيء، فهلا شو بدنا نساوي؟ بدنا نساويها بالفرن. فمثل ما شايفين جبناهم تازة هدول من السوبر ماركت، شايفين شلون بيجوا. هلا بتقسموهم مثل اشارة الضرب بالقشرة تبعهم قبل ما تحطوهم بالفرن على 425 فرنهايت، يعني حوالي 200 مئوية. تحطوها ل 25 30 دقيقة، بعدين بتطلعوها من الفرن، تخلوها على جنب ل5 دقائق قبل ما تقشروهم وتاكلوهم. شايفين ما احلاهم صنعنا بيه؟ هيك كانوا الكستنة، بعدين طلعناهم من الفرن هيك، وهلا قشرناهم. هي اخر شيء، خليت اخر شيء اقشركم اياهم. هن يعني ها سخنين شوية، بسوعكم يحتروا ايديكم. شايفين الطرايا ما احلاهم طرايا. هي اخر، هي تنتين ثانيات هون ها. هي كمان طلعت، وهي كمان. ان شاء الله تجربوهم بالبيت عندكم وتعجبكم الطريقة وتدعوا لنا عليها. كثير هي نافعة ومغذية، ولا أحلى منها، ونحن عم نقشر من هون. أكلنا كم وحدة. يلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.